السلام عليكم. اليوم انا واختي بنلعب ذا ال map، ما ادري، تسلق الاشياء عشان ال brainrot. حطوا like، اشتراك، كل شيء. سكر سكر يا شيخ، ما نبي copyright ولا بهدلة. يلا يلا، اختي دخلت. يلا يلا، بس يلا يلا. Okay، وش ناخذ؟ Tarpa di ferro ولا شمبانزيني بنانيني ولا يلا دخلت. ماتيو؟ اهلا، اليوم راح نلعب ال brainrot. Wow، ما ادري ايش تسوي. كيفك كيفك؟ انا واحدة من تشيلي تشيلي. خلينا ناخذ فلوس الفلة. مبدئيا هذا الايسو كبيح. لا، ما ابغى، ما ابغى، لا لا، اودع، لا اودع، تكفى، ودعت. حتى انا ما عرفت. لا، هو شيء تلقائي. مبدئيا ابي اخذ ذا الايسو. Esoxecola. ايسو كولا. في شيء ثاني احلى منه؟ لا لا ودع، لا ودع. اوه، ايش جبت؟ يوه. يا جماعة طاح، شوفوه، ودع الاخ. ايش ذا؟ ليه في lag بال map؟ مرة لا، كأني شفت جاد brainrot قبل ما تطيح. Oh my god، ما وش بالتلقائي؟ لا، لي سوك راح، بس هنا في سوك سودا. Swag Soda. ايه احسن منه؟ ايه ذا، yep yep، جيب جيب. وعندك بنات. Pandaccini Bananini. ايه يمه يمه، لا، سوك تلقائي. لا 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 لا. يا الله، ايش ذا؟ اخونا طلع noob. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، we got this. يلا يلا. Okay، كذا يعني. يا شيخ، والله أنا ماني عارف وين اروح. تشيلي تشيلي ولا اسبريسو سينيور؟ هذا يعطي 5 مليون. Pandaccini Bananini. ايش ذا؟ ليش في ذا بال map؟ يلا يلا، أخيرا جبت شيء ما بغينا. بندتشيني بنانيني، بنطوره بعدين. جمعنا 22 مليون الحين. Okay. إيه، الان جبت اليسيو. لا، يما يما، طحت، انا ما ادري شنو. شيلي، اخذت والفلفل. انا الحين قاعد ادور ذا والمكان اطور سرعتي فيه. Power هنا. يلا خلينا نطور نطور نطور. Okay، فلسنا. بقيت فهمت. ايه، انت في الراحة. ايوه، وين؟ التحكم التحكم. عشان اجيب لي brainrot ثاني. لا لا، بس ينفع تشيلين واحد. Okay. الله، والله نطيت مرة بعيد. بعدت كأنك سبايدر. لا، كنت التعب راح على الفاضي. اخي، والله صاحب ال map لازم يصلح map و. سامي مو طبيعي. لا، مو بسامي، واحد ثاني. طيب، قلدنا بالسرقة. يلا يا أخي بسرعة. لا لا لا، هدي هدي. هنا في أليسيا وشمبانزيني وباليرينا ومستر فوتير وذا برانروت. ايش اسمه ذا؟ دقيقة، تبي تاكو مدري. Capitaco. كابي تاكو. يلا، هدفي اوصل هناك. الله، وصلت. لا، ايش فيه؟ وربي على اخر شعرة. انا وصلت 2.5. هذا كم جمعي؟ او 700 مليون. فال rebirth، okay، فلوس راح تروح ولا؟ يلا يلا يلا. لا، الفلوس راحت. نتي طورت فيه ذا، ايش كان اسمه؟ والله ما ادري، نسيت. بندانيني. اي، بندانيني شيء ثاني. هي هي، والله اني noob ذي اللعبة بشكل. خلني اعدل الوضعية. تبي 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 تاكو. اقسم بالله انه غثيث، كل شوي يطلع لي، ما بصير قلاصي. إيسوك، لا لا لا، سبرايز. لا لا، والله اللعبة تسوق أمها، والله تسوق أمها. إيش ذا؟ طولنا يا شيخ، ولا جبت ولا brainrot. جبت مياول. لا، مستحيل. يلا، خلينا ناخذ لنا شيء ضعيف على قد. خلاص، انا اعتزل، انا اعتزل. بنجيب لنا شيء على قدنا. ايوه، okay، خلاص، حنكت اللعبة، صرت pro فيها. لا لا لا. بيبي ويكي. بيبي كيوي. بيبي كيوي، yes، بحطه هنا. باخذ ذا ولا Capitaco. كابيتاكو ولا ماتيو؟ في شيء أحلى؟ لا لا لا، يلا يلا، تعالي قربي. لا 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 لا، يا الله. خلاص يا جماعة، نعتذر إن نروح أماكن. خليني أكمل كلامي يا رجال، خليني أكمل كلامي. okay، الحين أنا ليه أنط بدري؟ أبي أفهم. أيوة كذا تطلع. أنا شفت. شفتي؟ الآن جبت هذا. جانجستر فوتيرا. أيوة. خلاص، تطورت. ناخذ أليسيو. وينك؟ في my base. ناخذ تربي تربي تبي تاكو تبي. أي مستوى توبي أنت؟ تاكو. أنا 3 luck. ما راح تفهم، ما راح تفهم. أنا 1 luck. باخذ تبي توبي تاكو. Tipi Topi Taco. لا والله. وصلت 3 luck. مثلا كان تونا وصلتها. أنت وينك يا الآن؟ جماعة، والله يا أخي، إيش ذا؟ أنا باخذ لي brainrot. تعال. المكان. Spider طقعة. إيه؟ ودع. نقلب. يا جماعة. ناخذ تشيلي تشيلي ولا أليسيا. ترى بصعوبة صار هناك. كارتير. ايش ذا؟ كلها مسرع. لا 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 لا، ايش بو شبك ذا؟ باخذ بنانيتا. Bananita dolfinita. يا شفتك. يمه بغيت اطيح يا اخي، والله في ان شاء الله ذاك يطيح يا متابعين. لا، مستحيل. يلا يلا. باليرينا كابتشينو لابسة اسبريسو. اخيرا جبنا brain rot بعد معانا. يلا، هالمرة بروح بعيد أكثر. أنا هنا one luck واحد. اوه، كوكي كوكي، بس ايش ذا؟ ايش ذا؟ هاي هاي، خير خير. صح؟ Yes. هين هين. يلا، خليني اروح five luck. لا، وين؟ مستحيل، انا ما وصلت. اقصى شيء ما ادري، 5. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. Wow، وصلت 5 luck. كافي cooking milky soak تشيلي تشيلي، راح اروح تشيلي تشيلي. Chillin' chili. يا جماعة، تبون اروح هناك؟ يلا يلا يا اخي، الحياة مرة واحدة. يا انا خسرت. ليه رحت هناك؟ والله الفيديو راح يطلع من ما سويت شيء. يا الله، هاي ايش ذا؟ والله يا اخي الفيديو طلع مرة جدعان. Okay، معايا 4 مليار أو بليار. يلا طور، نبي السرعة يا أخي، ولا لا يكون. يلا، بدفع أشيل اثنين. ايش ذا؟ مرة رخيص ذا. يلا، الحين عندي أشيل 5 brain rot ات. يلا، الحين طور السرعة. Okay، على الأقل طور هذه. وصلت 5 لك بسهولة. يمه يمه، وصلت 10 لك. يوه، لا الله يا شيخ. على الفاضي، وصل على طول طاح. والله يا اني صرت مرة قوي. اشتريت سرعة. Yep، يلا، نقدر نقدر. لا، قهر. يمه يمه، لا لا اودع، لا اودع. الحمد لله، الحمد لله. وصلت 3 لك. وصلت 10 لك، خلاص. ايوه، هنا في كهرباء. يلا يلا. Cookie and milky. طيب، صوت يمديك تسوي return، لا تخاطر. لا لا، بعدين يعيدني، يعني ما يكون ذا. معاك. ايوه، يلا رجعني يا شيخ. يما، الجوال طاح صراحة. لين هنا ننهي الفيديو. حطوا like واشتراك، وننزل الفيديوهات الجاية ان شاء الله، وبس. What؟ دقيقة، كنت تقول انه ذا اقدر اسوي reset، اخذ ارجع. يلا يلا، عادي. طيب، بسرعة بسرعة. Oh my God، بغيت اودع، بغيت اودع. فيلا يلا، 10 لك. لا لا لا، يما بغيت اودع. وع، طقعة. بسرعة يا أخي، يلا. يا جماعة، ذا بنهي الفيديو بس. والله سلام. قال لك متى وكوكين ميلكي. Pipi Kiwi. والله ما دريت، والله ما دريت يمديني اخذ. يلا بس، يلا بس بس، والله خلاص انتهى الفيديو. اشوفكم بكره.